وقال المستشار السابق بوزارة الخارجية السعودية سالم اليامي للجزيرة إن صناعة الصواريخ ليست جديدة على المملكة وأن من حقها حماية أمنها. صناعة مثل هذه الأمور أنا في تقديري ليس شيء جديد في المملكة العربية السعودية، أنا أعتقد أنه شيء قديم، ويعني معظم دول المنطقة كما أخبرني زميل عسكري سابق يعني لديها هذه العملية، بل يعني أكثر من ذلك هناك اليوم في منطقتنا يعني خارجون على القانون، هناك عصابات، هناك فاعلون ما دون الدولة ليسوا دول ويصنعون ويرسلون هذه الصواريخ، والمثال الحوثي موجود، بمعنى أن من حق المملكة العربية السعودية إذا رأت أن يعني من حقها حماية أمنها كما ترى إنتاج مثل هذه الصواريخ. ومن جهته قال المستشار السابق لشؤون الأمن القومي الأمريكي ديفيد بولغر للجزيرة إن إيران قد تستغل نقطة التعاون الصيني السعودي لإنتاج صواريخ باليستية كورقة مساومة في المفاوضات مع الولايات المتحدة. والنقطة الأكثر حساسية والتي تركز عليها إدارة بايدن هي أن هذا التطور قد يجعل الأمر صعبا جدا بالنسبة للولايات المتحدة للتوصل إلى اتفاق جيد ضد إيران وقدراتها النووية. فقد يقول الإيرانيون الآن حسنا إن أحد أكبر أعدائنا المملكة العربية السعودية لديها هذه التكنولوجيا التي تشبه ما لدينا، وبالتالي قد يغيرون شروط المفاوضات، وهو أمر لا تود إدارة بايدن أن تفعله، وهي تريد أن تعود إلى مائدة المفاوضات.